عليكم كليان الوهابي. جيت ندوي لكم على aspirateur 15 ونوريكم المميزات ديالها. اول حاجة العصا ديالها الومنيوم وكتجبد، ها نتوما كتصغار وكتكبر كما بغيتو. الخيط ديالها فيه 3 متر تبارك الله طويل، وفيها 3 ديال الريوس، كيجي فيها هذا الراس كيف ما كتشوفوا، وكيجي فيها هذا، وكيجي فيها راس اخر انا غنوريه لكم، وعاد كتجي فيها هاد العلاقة support الا بغيتي تعلقيها، كتجي فيها 1500 واط، ممتازة من الماركة ديال كنز. ها هو الراس اللي غنوريكم، الشراجم والقنات. كتجي فيها فلتر كيتغسل، ها هو هذا الكبير وسطو واحد اخر كيتغسلوا كتغسليهم، وفيها هاد البونجه هذه اللي كتمنع حتى هي فلتر، كتمنع ان الغبرة تطلع لك ملي كتكوني تشطبي، خصوصا الناس اللي عندهم الحساسية. انا نديرو تجربه بسيطة، بسم الله. الارضية كتوركي بها هذه بحال هكا، كتشطبي حتى هانتوما غير شوية تبارك الله. شوفوا شحال ديال الزبل يجبد، يعني كتجبد لكم الزبل اللي ما كيبانش لكم نتوما. انا جري هذه، جري، انا نجرب لكم العصيات الاخرين. هانتوما بالنسبة لهذه الا بغيتو تشطبوا بحال هكا الجناب ديال ال canapé اولا الشراجم دغيا سهولة سهولة كتجر لكم كلشي. وكاين الراس الاخر عطيني تا هو نديرو عليه التجربة. كاين هذا بالنسبة للافريشه حتى هو ساهل، كديري بحال هكا. تبارك الله كتجر كلشي، وكنصحكم بها، راها qualité ونوعية ممتازة.